ما جيتيش ليدل هاد الصباح واجي غنشارك معك واحد l'arrivage جايبين ديال الحماق. غتشوفي الفيديو وغطيري تلبسي جلابتك وتمشي ليدل. اختي جايبين الروبوات ديال الكوزينة يا اختي، جايبين شي حويجات ديال الحماق، وكذلك جايبين واحد المجموعة كبيرة ديال الحويجات ديال النساء غنشاركهم معكم. voilà هما جايبين les vestes، جايبين تريكوات، جايبين اشياء ديال الهبال غنشاركها معاك. بقاي تابعي الفيديو حتى النهاية. صباح الخير بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو نتوما على احسن ما يرام. اليوم الخميس كيف كتعرفوا كيكون arrivage جديد في ليدل. يلا اجيو نشوفوا شنو جايبين في هذا الاسبوع. ما جيتيش ليدل هذا الصباح واجي غنشارك معك واحد l'arrivage جايبين ديال الحماق. غتشوفي الفيديو وغطيري تلبسي جلابتك وتمشي ليدل. اختي جايبين الروبوات ديال الكوزينة يا اختي، جايبين شي حويجات ديال الحماق، وكذلك جايبين واحد المجموعة كبيرة ديال الحويجات ديال النساء غنشاركهم معكم. voilà هما جايبين les vestes، جايبين تريكوات، جايبين اشياء ديال الهبال غنشاركها معاك. بقاي تابعي الفيديو حتى النهاية. ذلكم بهذا ال hachoir multifonction، هذا اللي دائما كنقول لكم راه زوين، فيما لقيتوه رخيص خذوه. كلهم تيكونوا كيخدموا مزيان، كلهم كيكونوا عندهم هاد les larmes، هاد المويسات هادو ديالهم تيكونوا حارين يا اختي. منين ما خديتيهم غيكونوا ناقصين هكا في الثمن، منين ما خديتيهم تيكونوا زويونين. جايبينهم دايرين ليهم 12 الاورو كي كتشوفوا هنا. كاينين في اللوينات، كاين الخضر، ال gris و l'orange. كذلك البنات جايبين هاد l'hachoir ديال الكفيته اختي باش كتصايبي الكفتة، ندير ليها 10 اورو كي كتشوفوا. عادية ها هي كتكون يعني كتخدم، هذه manuelle يعني نتوما عارفينها كتخدم زوينة، والثمن ديالها حتى هو مناسب. حاطين كذلك البنات هادو كانوا حاطينهم قبل، جايبين هاد les verres à double paroi، غير هما جايبينهم شوية غاليين. voilà هما كاينين هنايا جوج، un lot فيه جوج. هادو يعني كيحافظوا على السخونيه وكيحافظوا على الحاجة باردة. كذلك ندير ليهم 9 الاورو، شوية غاليين. في اكسيون كيتباعوا ارخص من هكا. كاينين هادو اللي كيجيو هكا فيهم 200 و 290 مليلتر، وكاين هادو اللي كيجيو طوالين. شوفوا ها همايا هادو كيجيو طوالين هكا، ولكن الثمن ديالهم شوية غالي، اكسيون ارخص من هكا. جايبين كذلك البنات هاد les théières ولا هاد ال cafetière هذا ديال ال tisane. voilà كاين هذا اللي كيجي طويل وكاين هذا اللي تيجي عريض. هادو البنات حتى هما زويونين، حتى هما اكسيون كتبيعهم، غير هما هنايا ناقصين فيهم 20%، في عوض 10 اورو كيبقاو غير ب 8 اورو. جايبين كذلك هاد ال batteur البنات. voilà هادو البنات هاد les robots كلهم ديال la marque Silvercrest. هاد الماركة زوينة بزاف، ماركة المانية، تتقدروا تلقاوها هنا وتتقدروا تلقاوها كذلك في الدي. ماركة واعرة، حتى حاجة ما كتخسر فيها، ماركة زوينة بزاف، يعني الصح والعمل. كيف قلت لكم جايبين هاد les batteurs هادو، voilà دايرين ليهم ناقص 23%، في عوض 17 اورو كيبقاو غير ب 13 اورو. وكاينين في اللوينات، كاينين في ال gris كي كتشوفوا هنا، وكاين هادو شوفوا في هادو في الشويبي، هذا في الشيبي voilà، وكاين هذا في ال violet. زوينين البنات، يعني اللوينات هكا زوينين. وبالنسبة للكابل ديالو راه فيه متر ونص، يعني واخا يكون عندك ال prise بعيد في الكوزينة غتوصلي وغتخدميه. زوينة بزاف كي قلت لكم، مداير ليها 13 اورو. جايبين كذلك هاد الطيابه هذه اللي كطيبي فيها البيضة اختي وتيبقى هكا مقاد، مداير ليها 14 اورو. بالنسبة لهادو البنات جايبينهم في الكحل وفي الابيض هكا، اللي محتاجاها بلا ما تخسر عليها 14 اورو لانها شوية غالية وزايده. وممكن البيض هكا ممكن نسلقوه غير في الكاسرول ولا في قويميله. تسناوها حتى تطيح شوية في الثمن هكا تولي 5 اورو، 4 اورو، ديك الساعة c'est pas grave هكا تاخذوها. وراهم تينقصوا البنات هادو، راهم تينقصوا لهم الثمن، كيحطوهم في les bons plans. جايبين كذلك هاد ال grille-pain هادي double البنات، ديال Silvercrest كي كتشوفوا هنا، رائعة زوينة يا البنات، والثمن ديالها جد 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 مناسب. كانت دايرة 14 اورو وغتبقى غير ب 12 اورو، ناقصين فيها 11%. جايبينها رائعة. كنشوف كاين اللوينات، كاين الابيض كي كتشوفوا هنا، وكاين هاد le noir هذا، واعرة البنات واعره. جايبن كذلك اختي هاد الكغيل هادي multi-usage اختي، اللي مازال ما خداتهاش طير تاخذهم لان هادو واعرين البنات. شوفوا كيف دايرة خطيرة يا اختي، زوينة بزاف. بالنسبة لهذه البنات راه ناقصين فيها حتى هي، ناقصين فيها 20%، في عوض 25 اورو كتبقى غير ب 20 اورو. هذه هي الفرصة، الا ما عندكش طيري اجي خذيها. نتوما عارفيني انا ما كنقولش لكم طيري ولا سيري، ولكن من كنشوف شي حاجة هكا هميزه زويونه كنبغيكم انكم تستافدوا من الثمن ديالها. هذه واعرة البنات، واعرة واعرة. كذلك حاطين هاد les éplucheurs هادو ديال الكوزينه، ندير لهم 2 الاورو. voilà، هادو اللي كان هكا نقيو بهم الخضيره ديال البطاطا، ديال الخيزو، حاطينهم في اللوينات، ندير لهم 2 اورو. وحاطين هكا هاد الماس هادو، voilà، ها هما جايبينهم في الالوان حتى هما ديال ارنستو، ندير لهم 3 اورو. هادو رانا وريتكم، راهم كيحطوهم حتى هما برومو، يعني الحاجة اللي تكون هكا زايدة شوية في الثمن بلا ما تبقاو تهزوها، حيت كتحط كتنقص. كاين كذلك هاد les accessoires de cuisine، هادو مداير لهم اورو 99 سنتيم. ها هما البنات، شوفوا بحال هادو اللي وريتكم دابا، غير هما حتى هما la marque ارنستو. شنو هي هادي؟ voilà، هادي الحلاله. المهم حاطين واحد les accessoires بزاف هنايا البنات. كذلك حاطين المقاليه البنات، هاد المقالي ديال الالومنيوم. voilà، انا نوريهم لكم، تيجيو على هاد الشكل. هادو راهم تيكونوا شوية ثقالين. كاين هادي، voilà، كاين هادي، شوفوا كيف دايرة هادي، ال diamètre ديالها 28، كلها كتجي marbrée هكا. وكاينه ال wok البنات، كاينه هذيك اللي كتكون غارقه، ما عرفتش فين هي، من هنا كتكون غارقه، اللي كطيبي فيها هكا ديك الاكل الاسيوي. هادو داير لهم 17 الاورو، داير لهم 17 الاورو. كذلك جايبين هاد ال poêle هادي اللي كتقري فيها اللحيمه، داير لها 22 اورو. كي كتشوفوا هادي كتصايبي فيها ستيك اختي، تقدري تصايبي فيها ستيك، تقدري تحطي فيها اللحيمه وتصايبيها بحال الطاجين، غير خصك تغطيها. زوينة البنات، وهذه كتليق ل tout feu، يعني اي gazinière عندك في الدار غتجي معاها زوينه. بالنسبة l'épaisseur ديالها البنات، هنا العرض ديالها، العلو ديالها راه 4 ملم، يعني تقدري ديري فيها الحيمه مع خضيره. زوينة بزاف. كي كتشوفوا هنايا، كي قلت لكم كاينه في الالوان، كاين هاد le noir هذا، وكاين كاينه في le rouge، راها derrière. voilà، ها هي كاينه في le rouge حتى هي زوينة البنات، والثمن ديالها كي قلت لكم 22 اورو. كذلك البنات هاد les boîtes de conservation هادو اللي كيجيو ثلاثة ديال les pièces، وكيكونوا عندهم الغطايات ديالهم bien fermées، يعني كيتسدوا مزيان، كيحافظوا لك على الاكل ديالك، ما كتدخلوش الرطوبه، وكيبقى الثمن ديالهم ب 10 اورو. هادو البنات راهم ديال الدجاج، كتقدي تسخني فيهم، كتقدي كلشي ديريه فيهم، زوينين بزاف والثمن ديالهم مناسب. وجايبين البنات هاد ال set هذا اللي غنقول لكم بانه multifonction، يعني كتقدي ديري فيه بزاف د الحويجات، حتى هو مداير ليه 38 اورو. كي كتشوفوا هنا تيجي على هاد الشكل، هاد الكويميله تجي على هاد الشكل هذا، كيجيو فيها اربعة ديال البياسات البنات. كتجي فيها الكويميله هادي ياكو، وكتجي فوقها بحال هادي اللي كتقديها كطيبي فيها اللحيمه بحال هادي اللي وريتكم قبيله. كتجي هادي الا بغيتي تبخري كديريها في هاد الكويميله هادي وكتبخري، كتسدي وكتبخري، كتجي حتى هي رائعه. وكتجي هاد الشبيكه هادي اللي كديري فيها هكا الفريت، اللي مازال ما خداتش ال air fryer تتقد دير فيها هكا الفريت. والغطايه كيجيو فيها يا البنات خمسة ديال les pièces، تتقدي تسلقي فيها، تتقدي تقلي فيها الفريت، تتقدي تبوخي فيها خضيره، تتقدي تبوخي فيها كذلك الحيمه، كديري فيها بزاف ديال الحوايج البنات. وبالنسبة للثمن ديالها مدير ليها 38 اورو، حتى هي راها كتحط، شوفوا حاطه la quantité كبيره، يعني هكا تقدروا الاسبوع الجاي تلقاوها محطوطة ناقصا فيها. هاد الشيء اللي غنقول لكم 5 في 1، كي قلت لكم هذه راها 5 في 1. بالنسبة l'épaisseur ديالها البنات هكا، هذه راه حتى قويميله هكا طيبي فيها les pâtes، شوفوها نتوما كي دايرة هنا، طيبي فيها les pâtes، طيبي فيها اللي بغيتي. بالنسبة للعلو ديالها البنات مدير 4، يعني تقريبا 5 مليمتر، يعني راها شوية عاليه، راها عالية ماشي شوية عاليه. ها انتم العلو ديالها راه قد هكا قد هكا. زوينة البنات، زوينة هذه، يعني كتنقص عليك عاوتاني بزاف ديال الحوايج في الدار. جايبين كذلك البنات هاد les plaques هادو، هاد les plats هادو ديال ال four، هادو اللي كيدخلوا ديال ال four. voilà، كاينين الكبار وكاينين الصغار، ها هما شوفوا كي دايرين، زوينين هادو البنات، شوفوا شحال كي دايرين هنا. هادو حتى هما راهم كيبقاو garantie 3 سنين. بالنسبة لل diamètre ديالهم فيهم 42 على 29، مدايرين لهم 5 اورو. كاينين هاد الكبار وكاينين هاد الصغار، هادو راهم دايرين لهم 5 اورو. ديك حاطين هاد ال boîte هادي ديال هكا اللي تقدي تحطي فوقها ال cafetière ديالك هكا من الفوق، وتحطي فيها les tisanes ديالك، تحطي فيها les capsules ديال القهوه، زوينة بزاف. حتى هي كتجي زوينة هادي، تيجيبوها اكسيون، حتى اكسيون تيجيبوها، ندير ليها 18 اورو. هذه حتى هي هاد الفوقانيه ديالها راها ديال الزجاج. بالنسبة ديال اكسيون كيكونوا عندهم les motifs، كيكونوا عندهم الزواقات من الفوق، زويونين هادو البنات وعمليين. قلت لكم البنات جايبين هاد l'appareil هادي sous vide، هادي اللي كتقدي هكا حتى تتخوي لك هكا، كتخوي لك البلاستيكه هكا اللي كديري فيها الخضيره، كتفيديها هكا من الهواء وكتسديها. زوينة هاد l'appareil تكون عندك في الدار، خصوصا هكا من كنبغيو هكا نخزنوا الماكلة ديالنا، من كنتقداو هكا التقضيه les courses ديال الشهر، كنحتاجو نخزنوا اللحيمه والدجيجه وداكشي التخربيق كله كنحتاجوه. فهكا من كتخويها هكا، من كتفيديها من الهواء، كينقص الحجم ديالها، وهكا كتقدي كيسهل عليك انك تخشيها هكا، يعني تخشيها في الفريجيدير ديالك. زوينة هذه بزاف كي قلت لكم، وراها garantie 3 ans. بالنسبة للثمن ما لقيتوش هنا، لانهم هذا الثمن هذا غلط ماشي ديالها. غنحاول نخلي لكم هنايا، غنسولهم وغنحاول نخلي لكم هنا. كذلك جايبين هاد les plaques هادو ديال ال four البنات، voilà ها هما دايرين ليهم 7 اورو كي كتشوفوا. هادو راهم ثقالين البنات، ثقالين هادو واعرين، هاد la marque واعره، ندير ليها garantie حتى هي 3 سنين. هذه ماركة ديال الالمان، راه خطيره، عرفتوا، ثقيلة يا البنات، ثقيله، عجباتني بزاف، وحاطين منها واحد la quantité كبيره. جايبين كذلك اخواتي هاد ال four micro-ondes البنات، اللي عندكم الكوزينة الصغيرة وما كتقديش تحطي فيها داكشي اللي محتاجاه، يعني اللي ضروري، بحال ال four، بحال ال micro-ondes، ضروري يكون عندك، ما كتلقايش فين ديريه. فهذا هو الحل، انك تشري كل حاجة تكون فيها جوج حوايج، جوج في واحد ولا ثلاثة في واحد ولا خمسة في واحد، كاع لقيتيها. المهم كاين هذا ال micro-ondes اللي four micro-ondes كي كتشوفوا، كديكونجيلي فيه، كطيبي فيه، كديري فيه كلشي. هذا راه طيبي فيه حتى الخبز وطيبي فيه حتى الكيك، والثمن ديالو رخيص البنات، الثمن ديالو رخيص، لانني شاركت معكم بحال هذا الموديل هذا، شاركته معكم في الدي، ولكن كان الثمن ديالو على ما اظن 64 ولا 65، شي حاجة بحال هكا. mais هذا راه رخيص البنات، ندير ليه 55 اورو كي كتشوفوا. كيجي على هذا الشكل هذا، فيه 17 يوترو، la puissance ديالو 700 واط، زويون، واعر، وفيه 6 ديال niveau ديال ال puissance ديال، يعني اللي كتغيريهم وكتريغليهم. واعر البنات واعر. الاخوات اللي عندهم الكوزينات الصغيرة يجيو ياخذوه، واخا تكون عندك كاع الكوزينة كبيره، يعني احنا دائما كنحتاجو فين نديروا القش ديالنا، نقصوا هكا في المساحه، في ال surface. فهذا واعر البنات، واعر بزاف، كتسخني فيه كي قلت لكم. و la marque ديال Silvercrest، يعني حديت ولا حرج، واحد الماركة اللي واعرة بزاف. كذلك البنات جايبين هاد ال multicuisseur هذاك électrique اللي مداير ليه كي كتشوفوا هنا 75، داير ليه 75، ولكن راه تينقص البنات، راه بعض المرات كيبقى غير ب 40 اورو، ردوا البال. ولكن راه خطير هذا، واعر. هذه كوكوط اختي، هذه كوكوط واعره، تستاهل فلوسها، واخا تاخذيها حتى ب 75 اورو تستاهل فلوسها. هذه بالنسبة la puissance ديالها فيها 1000 واط البنات، بالنسبة للكابل ديالها فيه مترو وجوج، فيها تقريبا 6 يترو اللي كتهزها. هذه خطيرة كي قلت لكم، راكي كديري بها العجب، كتبوخي بها، كطيبي فيها الكيكه، كطيبي فيها اللحم، كطيبي فيها الدجاج، كديري فيها le riz، كديري فيها les pâtes، كتسلقي فيها هكا البيض، كديري فيها كل شيء، كديري فيها كل شيء. vraiment راه فيها 16 programme البنات ديال الطياب، واعرين وواجدين. اللي عندها هكا، اللي ما عندهاش زوينه. هذه électrique كي قلت لكم، واعرة بزاف، خداوها الناس ولاو خداوها، يعني كان le retour ديالها زوين بزاف بزاف، الاخوات كياخذوها. غير هو كيف قلت لكم انا راها كطيح في الثمن، ما كتبقاش بهذا الثمن 75 اورو، كي قلت لكم كتبقى حتى بعض المرات كتبقى حتى ب 30 اورو، 40 اورو. هادشي اللي غنقول لكم. وجايبين هاد les rouleaux هادو البنات ديال l'appareil sous vide هكا، les charges ديالها كاينين الطوالين وكاينين القصارين، دايرين ليهم 6 اورو. البنات هنا غنشارك معكم الحويجات اللي حاطينهم هنا. جايبين les bottines البنات، مداير ليهم 18 اورو كي كتشوفوا، زوينين الاخوات، زويونين. كاينين جوج الموديلات بلاتي، هذا déjà محلول، غنشاركو معكم. كاينين جوج الموديلات، كاين اللي بالسلسلة وكاين اللي بلا سلسله، ولكن انا ننصحك خذي ديال السلسله. هذا ال forme ديالو كبير، هذا راه 40، شوفوا كيبان كاع ما كبان حلو. هانتوما فيهم السلسلة هكا، هادو ما تيفزقوا ما حتى شي حاجه، دغيا دغيا كتمسحيهم. زوينين، مداير لهم 18 الاورو كي كتشوفوا. فيهم هذا السير هذا طالع. علاش انايا قلت لكم كاينين بلا سير؟ بلاتي نشارك معكم الاخرين اللي بلا سير، خلي هذا باش نردو من بعد. وكاين هذا الموديل هذا البنات، voilà ها هو هذا، كيجي non كيجي فيه السير derrière، زوين حتى هو، زوين البنات. بلاتي. حتى هو زوين، فيه السير derrière. حتى هو زوين البنات، لان كتجي فيه هكا السلسلة من اللور زوين، لان هكا من ما كتاخديش السلسلة كتعذبي باش تلبسي، خصوصا هاد les bottines، هاد les bottines اللي كيكونوا هكا طالعين كتعذبي وكتمحني. ضروري les bottines يكونوا طالعين بحال هكا، تكون فيهم السلسلة باش تتبقاي نتيا مرتاحه. زوينين البنات، ها نتوما شوفوا الموديلات اللي جايبين هكا. هادو البنات فنين كي قلت لكم، كتمسحيهم. هادو هما ديال تماره، هما ديال دي وجيب الدراري من المدرسه، خصوصا في هذيك الشتاء اللي كتجي وفي هذاك البرودات اللي كيجيو. والثمن ديالهم جد مناسب، تيبقى غير ب 18 الاورو. وهاد la marque راها ديال اسماره، حتى هي ماركة معروفة في ليدل. جايبين كذلك البنات هاد les vestes هادو وناقصين فيهم في الثمن، داير لهم 17 الاوريو اوريو، ويلي ويلي فيا الجوع وقيله. ندير لهم 17 اورو في عوض 22 اورو. ها هما البنات كيجيو هكا على هذا الشكل هذا. هادو البنات راهم daim، شوفوا كيف دايرين هادو، راهم daim، هادو daim. ومن الداخل اختي هكا دايرين هذا الشيء سخون، هاد التيدي هذا سخون. كاينين جوج تلوينات البنات، كاين هاد le noir هذا وكاين في ال rose، كاين في ال rose. ها هي حتى هي زوينه. ال rose احسن من le noir لان عطات اللون ديالها. voilà، هذا راه daim البنات، هادي daim. وكاين ال rose البنات وكاين حتى ال marron. شوفوا ال marron ديالها كي داير خطير، هذا اللون واعر، هذا marron. كي قلت لكم هذا اللون راه خارج ودارج على الموضة بزاف، كيجي كيعطي كيخرج اللون يا اختي ديال البشرة غزال بزاف. والثمن ديالها حتى هي نفس الثمن، ناقصين فيها 22%، كتبقى غير ب 17 اورو. حاطه منها واحد la quantité كبيرة كي كتشوفوا هنا، حاطه واحد la quantité يعني لا باس بها. كذلك جايبين les débardeurs اخواتي، مداير لهم 6 اورو، جوج ب 6 اورو. او ال qualité ديال الثوب خطيره، ال qualité ديال الثوب خطيرة البنات، عرفتي مسيتو واعر. كاينين هنا جوج كي كتشوفوا هنا، واحد في الابيض وواحد في الكحل، اولا كتاخدي هنا واحد في الزرق وواحد في الكحل. زويون ومدير لهم 6 اورو، يعني الثمن مناسب، بحال كتاخدي débardeur واحد ب 3 اورو. كذلك جايبين البنات les pulls، voilà هادو اللي كيجيو رطبين هكا بحال التيدي، مدير لهم 9 الاورو. ها هما هادو راهم كيجيو col البنات، كيجي ال col هكا مسدود من الفوق، زويونين ورطبين هكا. راه هادو هما ديال هاد البرد هكا ديال السخونيه. كاين في ال noir وكاين في الابيض. voilà ها هو كاين في الابيض، خفافين. شوفوا ال col ديالهم كيجي مجموع من الفوق، كيجي ها نتوما الثوب ديالهم كيداير، خفافين البنات ودافين. انا كتعجبني حاجة خفيفة وتكون دافيه، زويونين بزاف والثمن ديالهم 9 الاورو. جايبين كذلك البنات هاد les chemises هادو، هاد en flanelle هكا تيجيو بحال هكا. ايوا ما عرفتهمش واش كيجيو طوالين بزاف او لا لا. هادو البنات راهم coton 100% coton ديال l'Afrique، كي قلت لكم احسن جوده ديال القطن هي القطن ديال افريقيا. هادو البنات ناقصين فيهم 21%، في عوض 7 اورو كيبقاو غير ب 5 اورو 49. ولكن المشكل ما عرفتش واش كيجيو طوال او لا لا. جايبين فيهم هاد اللون هذا، voilà هادو راهم دافين حتى هما وسخان. كاين هاد اللون، كاين هاد اللون، voilà ما يكونوش طوال، لا ماشي طوال بزاف. كاين هاد اللون هذا وكاين هاد الابيض، voilà كاين هاد الابيض هذا كاين حتى هو. وجايبين كذلك البنات جايبين هكا des chemises ولا des robes، هما تيسميوهم des robes، حنا نسميوهم اختي شوميز ديال الجين اختي، مداير لهم 12 اورو كي كتشوفوا. هادو البنات شوفوا كي كيجيو فنين، كيجيو رائعين. déjà كاينه وحيده هنايا غنشاركها معكم، ها هي كيجي الجين ديالها غليظ البنات، كيجي الجين ديالها غليظ، كتجي على هذا الشكل. voilà شوفوا راها كتجي طويله، شوفوا كتجي طويلة من اللور، شوفوا الجين ديالها غليظ، زوينة بزاف البنات. كاين هذا اللون هذا وكاين هذا اللون هذا مغلوق، وراه كتكون فيها هنايا حتى هاد السميطه هذه الا بغيتي ديري السميطه. واعرين البنات، ما تفوتوش هاد l'occasion هذا حيت ما كتلقاوهمش. هذا الجين ديالها غليظ كي قلت لكم. كذلك البنات جايبين الجوكينات، جايبين هاد الكولونات مداير لهم 8 اورو. voilà هادو ديال ال daim البنات، هادو راهم ديال ال daim. كاين هاد ال noir هذا وكاين هذا في الباج، هذا في الباج، زوينين حتى هما الشكل ديالهم. داير لهم 8 اورو كي قلت لكم. جايبين كذلك الجين البنات، جايبين الجين داير ليه 12 اورو كي قلت لكم، داير ليه 12 اورو البنات. هذا راه slim، هذا راه jean slim هكا اللي كيجي هكا مزير، داير ليه 12 اورو. كاين هاد الزرق هذا وكاين هذا في ال noir، كاين هذا في ال noir. كذلك جايبين هاد السريولات، هاد les pantalons هكا، هادو راهم رطبين كيجيو زوينين، داير لهم 10 اورو، ولكن حتى هما كيجيو شوية مصيرين من التحت. voilà ها نتوما كي كيجي الثوب ديالهم. voilà هادو بحال هادو الفوقانيين، هادو déjà مشاركاهم معكم انا. هادو voilà هادو الثوب ديالهم زوين البنات، والثوب ديالهم سخون بزاف، زوينين. هاد شوية هو اللي جايبينه للرجال، هادشي كامل جايبينه يا اختي النساء، ولكن ما نساوش الرجال. جابوا لهم les jeans البنات مدايره لهم 12 الاورو، كاينين في ال noir وكاينين في الزرق، وجايبين لهم هاد التريكوات اللي زوينين داير لهم حتى هما 12 الاورو. هاد ال camionneurs هادو راهم خارجين ودارجين على الموضه. انا يلاه كومونديتهم لولدي من الانترنت، زوينين. غير هو انا اللي كومونديت لولدي هكا الخيط رطب، خيط رطب، ولكن الشكل ديالهم رائع كي قلت لكم، وخارجين ورجعوا هادو الموضة رجعوا عليهم. شكون اللي عقل البنات واحد الفترة كانوا كيخيطوا لنا الامهات ديالنا هكا الحويجات ديال الخيط كولون والتريكو ديالو كيجي هابط حتى لتحت. يا سلام على ايام زوينين هادو البنات. كي قلت لكم هادو دارجين على الموضة بزاف. كاين هاد اللون هذا، هاد اللون اللي غزال، وكاين هاد اللون هذا. voilà ها هما جايبينو هكا كله هكا زرق، زويونين البنات، والثمن ديالهم ما غاليش، مدير 12 الاورو. هم حاطين البنات هاد ال Soupline هذا حاطينه en promo، هذا الريحة ديالو ديال هذا ديال ال coco، وكاين الفوق هذا ال concentré ديال الورود. زويون البنات، مدايرين فيه moins 60% في الثاني، يعني كتاخدي واحد ب 4 اورو 35، الثاني كيبقى لك غير باورو و74 سنتيم. كاينين جوج ديال النويعات. مدخلين البنات هاد la marque هادي جديده، اول مرة كيجيبوها في ليدل. هاد la marque ديال Rose Balance ديال السيان، هادي راها vegan البنات، vegan طبيعيه، ما تخافوش منها، زوينه. ملي كنقول لكم البنات ما تخافوش منها، يعني ما غاداش تضرك، مصايبه غير من مواد طبيعية 100%. ها علاش يعني ما كيكونوش داخلين في التركيبة ديالها، ما كيكونوش داخلين شي مواد اخرى اللي كتضر هكا كتضر بالبشره او لا كتهيجها. كيكونوا فيها مواد طبيعيه، مستحيل واش تضرك اختي. بحال كتكوني كتنقي هكا الخيار كديري هكا القشرة ديالو في عينيك، يعني ما كتضركش. كيف قلت لكم هذه ماركة جديده، اول مرة كتجيبها هنا ليدل. فيها ال nettoyant وفيها ال fluide، فيها السيروم وفيها le masque. بالنسبة le masque البنات ها هو مدير ليه 4 اورو و99 سنتيم. هذا الماسك هذا كينقي وكيرطب، زويون، يعني حتى زويون، والثمن ديالو يعني رخيص. هذا كيجي فيه 50 مليلتر. جايبين كذلك السيروم البنات، بلاتي فينا هو هذا ال fluide. voilà ها هو lotion tonique، oui جايبين هاد ال lotion tonique هذا مداير ليه 4 اورو حتى هو. هذا يعني كيقاد التوازن ديال البشره، هذا كيقاد التوازن ديال البشره، هذا راه مداير بحال الورد، وكي hydrater ها يعني كيرطبها، حتى هو مداير ليه 4 اورو. جايبين كذلك هاد ال fluide البنات، voilà ها هو هذا fluide البنات، حتى هو كي hydrater وكي équilibrer، تقريبا كلهم تيديروا نفس العمل. مداير ليه 2 الاورو 99. وجايبين كذلك ال nettoyant، هذا ال nettoyant هذا اللي كتغسلي به وجهك. انا اللي ننصحك تاخديه هو هذا ال nettoyant هذا اللي كتغسلي به وجهك، لانه زوين ديال الورود هكا. بالنسبة للاثمنه البنات الثمن ديالها مناسب. انا غنقد نخليها لكم هكا هاد la gamme كامله، هادشي اللي محطوط هنا كامل، وزايد عليه واحد ال produit اخر اللي هو هذا. voilà هذا السيروم البنات، هذا السيروم اللي حتى هو كي équilibrer. كلهم كيديروا نفس الخدمه، كلهم البنات كيديروا نفس الخدمه. غنخلي لكم la gamme كاملة كتباع هكا ب 14 اورو في الانترنت، 14 اورو كتاخدي la gamme كامله. غنقد نخليها لكم هنا نوريها لكم. déjà ماركة يعني اللي كاين ال retour ديالها زوين، شراوها الناس وشكروها بزاف، كان عندها واحد l'effet زوين لانها طبيعية ولكن كتبغي المداومه. وهنا اخواتي ساليت الفيديو ديالي معكم لهذا النهار، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. اللي صادفت هذا الفيديو وعجبها المحتوى ديالي ما تنساش انها دير ليا abonner و like واشتراك في القناة وتفعل زر الجرس باش يوصلها كل جديد. مع السلامه.